تقول له انا لقعيد على درب الضعون وناشد اليرعون ويجون وسمع للحمولة من يشيلون بويا من يشيلون يقومون بالحرمة يوصون بويا حسين من تنور العيون يا ابويا. ودعها يقول يباوع الحسين يشوفه واقفة بالباب. قال لا بني ادخلي الى الدار والله هذا وقوفك يؤلمني. تقول له ابويا انا ما ينطيني قلبي اشوفك تروح وانا واقف ابو علي. تقول له ما اريد بويا للدار يا حسين ما اريد. وبحضن عمتي زينب اقعد. تقول له ارد للدار واللي تشوف انا بخدمتك ابويا. شوف الطلب العدا ارد للدار واللي تشوفه بس الخاطر عبد الله عوفه بويا بس الخاطر عبد الله عوفه. ودعها ومشى خطوات ما يسمع الا صوت ضعيف فرا. ابا حسين اتترك العليله. يشوف العليله خلفه تزحف على الآوار. قال لها بني ارجعي الى الدار والله لقد قطعتيني يا قلبي. شو تقول للعليله؟ قدم حاجتك اذا عندك مريض قدم بعد. هاي ابيات المريض. تقول له ابويا المريض يريد له واحد يباري ويقعد دوم يا مراسه ويا حاجي. يا ابويا خلافكم ما حد يمر بي ابويا. اختفى عن الانظار ضعن الحسين. رجعت للدار فاطمة العليلة. إلك مهجة تسمع مو لو نختم. دخلت إلى الدار دار وأهلها شايلين قفرة. مرت على مهود الرضعان ومرت على مهد عبد الله. كان يطفح بالبشرى. تقول له وين أمسى بيك المسا اليوم يا أخوي. تهز بالمهد وتحكي ويا الدار دار خالية ظلمة. تقلها ولالي يا دار مشوا عني هليلالك ولالي او زماني من عقب اهلي. والله ولاني انا للزمد عبد الله ولولي وبلشن يسد خلتهم علي. دخلت الى دار الحسين الى حجرة الحسين وطلعت ملابس ابوها. يقول اخذت قامت عزاء بعد على ابو الحسين فراق صعب. يقول اخذت تضرب على رأسها وابتها وحسينا. وصل الخبر لام البنين. ادركي فاطمة قبل ان تموت من البكاء على والدها الحسين. اجت ام البنين شافتها تضرب على راسها. مولاتي فاطمة انت مريضة هوني من روعك. تقلها محلى العموم محلى قعدتها محلى الهموم محلى قعدتها ومحلاح من يتلقبتها. قالت لأم البنين شوفي هذا الثوب ابوي الحسين هاي ملابس الحسين. تقول له ضامتهي نحدومك بعد نظامتهي بويا وردهين كل ساعة طلعهن وردهين. تقول له ريحتك منين واسف راحت يا ابويا ريحتك منين واسف راحت
ريحتك منين الله يساعد قلب كل فاقد عزيز. واحنا هواي فقدنا. لسان حال الوالده شو تقول؟ نمر على امواتنا وشهدانا ولهم حق علينا، والله يرحم امواتكم وامواتنا ويحشرهم مع الحسين. الوالده شو تقول؟ كل احنا ننسى الالام، لكن الام تظل تحن وتئن، ما يهدى لها بال. مثل ذيك المرأة اللي كانت ما تترك ولدها ليلة واحدة، ما تتركه، كل يوم تزور قبر ولدها الحسين، ولدها المتوفي. يقول هنا ذاك اليوم مرت من يم عزاء الحسين، سمعت عزاء للحسين، دخلت حضرت العزاء إلى أن ختم العزاء. يقول طلعت وقت غروب، قالت أنا وليدي متعود كل ليلة أجي، وهسه بعد إحساس وقلب والدي، تقول هسه وليدي باع للدرب، أمه شو ما اجت الليلة. شدت عزمها قالت أروح لابني. اجت، يقول لما اجت شافت مرأة محنية على قبر ابنها وتبكي. عجيب. قالت لها أنت تبكين على هذا القبر، فهذا قبر ابنه مو ابنك. قالت لها أنا أعرف هذا قبر ابنك، بس اجيت أبكي وأواسيك على ابنك مثل ما أنت اليوم بكيت على ابني. قالت لها أنت منو؟ قالت لها أنا فاطمة الزهراء. زرعتك وردة وبقلبي غصن، شقل الوالدة الميت ابني، شقل الوالدة الميت ابنها 5 سنين تاني، واحسب الجيه 5 سنين تاني يما تاني، واحسب الجيه شتلت بروح لجلك احلى حنيه يما يما اعد ايام احسب عين ليلي يما ليلي، تالي فرحة باقي الفرح من يا يما، تناشدني عليك الوالدة بلنفي وصبرها بدمعتي والجفن يخفي. اخ يما اخ يا الولد يما، الابو يقول لوليده، يقول له انا ابوك بويا مثل المسودن يا ابن، ظليت ما ودي اطبا بعدك البيت، بويا يا ريت مت وياك يا ريت. يقول له ابوك اين على بختك بويا، للكبر ربيتك وردتك، بويا حاجيني كتلتني سكتك يا ابويا. هاي ابيات الدعاء ونسألكم الدعاء. الامام الحسين قال كلمة واحدة فقط للعباس، هو فقد من الأخوة، لكن العباس قال له الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي وشمت بي عدوي، وانت يا ابن أبي مصارع فتيتي. الأخو المال يتعوض، لكن الأخو ما حد يعوض، حزام الظهر. وأرد أذكر هذا الموقف على أخ أبوه متوفي، وبس هذا الأخ عنده، وأمهم مرة كبيرة، وهاي الأم ما تنام إذا ما تطمئن عليهم، يلا تخفوا عينها. بعد شايف الأم شلون تلهف على أوليداتها. ذاك اليوم توفى وشالوا النعش من الدار. هذا الأخو شو يقول؟ كنت مايلي علي اخويا البيت، وخذك دهري غفل من بين يدي،
يا جناز وين تريد بالزين اخوي الراح منه وشلدي اريد اتبارى عاد الذمه وياه واقل له داحت الله وهاي هي رجع الامه هاي امه يقول يمه راح حزام الظهر انا وياك واحد يواس الثاني يقولها يمي دق الراس لطم الصدر يمي راحت شان لي احزان يمي انا خلافه قض شلون يما يوم الراح دار وحشت بي